نحلو l'exercice عندنا un exercice d'une fiche de CD تاع modulant en des vibrations. غادي نحلو un exercice اللي هو هذا. غادي نحط لا فوتو تاعه باش اللي راه باغي يكابتوريه. Bon, l'exercice تاعنا شي يقول un système mécanique est constitué d'un ressort de constante de raideur K relié à une masse ponctuelle M oscille autour de sa position d'équilibre. صح، عندنا كتلة لاصقة في رسور هي تزحزح. كاش مصطلح واحد اخر. بون عندنا ام هي هذه الكتلة، وعندنا طاوها لنا بكيلوغرام، وعندنا كونستانت دو ريدور بالنيوتن على المتر، وهنايا هذه يسحقوها في التحويل. صح. طبعا عندنا الاسئله شي يقولوا لنا. عندنا première question تقول déterminer l'énergie cinétique et potentielle de Lagrangien du système. صح. عندنا l'énergie cinétique الحاجه الاولى اللي نرمزوا لها ب EC، نورمالمون كاع نعرفوها. كي تشوفوا عندنا une masse وعندنا ressort toujours EC هي 1 demi m x point au carré. C'est bon. هذه الجزء الأول من la question 1. عندنا EP l'énergie potentielle. تاني نفس الشيء، عندنا EP هي 1 demi k x au carré. هنا x وهنا x point. ديروا في راسكم باش تفكروا سوا ديزون قاعدة هذه درناها. عندنا لا ماس وعندنا لا كونستانت دو ريدور ك، وحده تروح في السينيتيك وحده تروح في البوتنسيال. قلنا لاغرانجيان. لاغرانجيان شوالو نرمزوا له بال، وهو او سي مو او بي. هذا هو. دوك نعوضوا بالاخرين تاعنا صاي سي فاسيل. 1 demi m x point au carré moins 1 demi k x au carré. فاسيل. هذا ما كان تما خاصكم ما تعرفش العبارات ما عندكش باش تكمل السؤال. عندنا لا كيسيون دون. عندنا لا كيسيون 2 تقول donner l'équation de mouvement et sa solution. l'équation de mouvement. غادي نروحو لكيسيون 2. l'équation de mouvement كي تسمعوا équation de mouvement ديروا في راسكم عندنا اشتقاق. صاي غادي ديروا اشتقاق حاجه الساس هو اللي سيكو غادي ديروا اشتقاق تاعش. نديروا اشتقاق تاع لو لاغرانجيان بالنسبه لاكس بوين بالنسبه لاكس. كيفاش غادي يكون؟ لازم تحفظوا العباره تحفظوها باسكو هي تستخدموها. شو غادي نكتبوا؟ عندنا دي 2 تي بيان سور، هنا عاود ديفيرونسيال تاع لو لاغرانجيان سور نديروها بالنسبه لاكس بوين، بعد ناقص ديفيرونسيال تاعه ما كاش المشتق على نشتقوه بالنسبه لاكس نديروه يساوي 0. كيفاش نعرفوا الفرق؟ كيفاش نعرف انا الفرق ما بين هذه وهذه؟ دوك نفهمكم. نديروا في راسنا باللي كي يكون عندنا بون نكتبوها كي نكتبوا دي باغ اكزومبل دو اكس بارابور ا تي، كي نشتقها شو تعطيني؟ كي نشتق اكس تعطيني نورمالمون اكس بوين، مي كي ندير لا ديفيرونسيال تاعها تعطيني اكس. هذا ما كان ما تتبدلش ما توليش بوين. جو فو دير كون تكون هذه بوين تقعد بوين ما توليش دو بوين كيما هنا تولي دو بوين. جيسبر كو فهمتوا لا ديفيرونس. نكملوا نروحوا نعوضوا. باش نعوضوا بالال تاعنا اللي كنا لقيناه. دونك عندنا دي 2 تي نعوضوا بالال شا هو او سي موا او بي
EC moins EP على différentiel T moins différentiel تاع EC moins EP par rapport à 0 égale par rapport à T égale à 0. في هذه الحالة حنايا غادي نشتقو باغ اكزومبل غادي نشتق بالنسبة للإكس وعندي إيكاغ عندها اون كونستانت، غادي نشتق بالنسبة لإكس وعندي إيكاغ تاني، تسمى الإكس هو المتغير وإيكاغ عندها اون كونستانت باغ اكزومبل 5 6 1. دونك هنايا انايا عندي الأو سي جاي بدلالة الإكس بوان، ديزولي هنا إكس بوان هنا إكس، عندنا الاو سي العباره تاعه بدلاله الاكس بوان، بصح الاو بي بدلاله الاكس. تسمى كي غادي نشتق بالنسبه لاكس بوان اللي جاي بالاكس نعده ثابت، تسمى هنا او بي غادي تروح زيرو، ثابت مشتق ثابت هو صفر. باش اذا مفهومه ولكن وهنايا غادي نشتق بالنسبه لاكس، تسمى اللي فيه الاكس بوان هو نعده ثابت، هي او سي تروح الزيرو. ناخرو نقولوا باغ اكزومبل عندي مشتقه بارابول دي اكس تاع 2 اكس ايغال، كون معايا باغ اكزومبل تاع 2 اكس ايغال 2 كونستانت غادي نخرجها، و ايغال بارابول بيسكو غادي نشتق بالنسبه لاكس تما ايغال عندها ثابت، ايغال تخرج ونشتق غير اكس بالنسبه لاكس وهذه غادي تخرج لي، هذه غادي تروح لواحد تسمى تساوي لي 2 ايغال. الحوس المهم نفهمو بلي علاش في هذه الحاله او بي تروح للزيرو وهنا او سي تروح للزيرو، باسكو ثابت هنايا راه بيناتهم علامه الناقص، باغ اكزومبل تروح علامه الناقص تروح زيرو. غروسو مودو هنايا راح تزيد، دونك غادي نشتق دي تي عندنا هنايا بقات لنا او سي 1 demi mx point au carré sur x point moins 1 demi kx au carré. كي نشتق هذه 1 demi تروح constante، m constante c'est une masse، x كي نشتقها اش غادي تولي؟ غادي تولي لي x بوان غادي تولي لي 2 x 2 بوان كاري بلوتو لو كاري تاعها يروح باسكو هود موان هادي دروك كي غادي نشتقها غادي نشتق بالنسبه لهادي قلنا ما تتبدلش، تسمى الان دومي يقعد ان دومي كا ثابت اس غادي تولي لي 2 في اكس ما نزيدش لو بوان. جيسبر كو راها باينه. دونك هنايا 2 مع 2 تروح 2 مع 2 تروح، تبقى لي ام اكس 2 بوان moins kx égale à 0. في l'équation هذه اللي رانا نهضروا عليها رانا نحوسوا على l'équation de mouvement، خاصني نكتبها بدلالة x 2 بوان با بلوس، تسمى غادي نقسم على الام تما تولي لي x 2 بوان moins k sur m x 0. علما ان في الكور درنا باللي k sur m في لو كا تاع une masse ressort k sur m هي la pulsation au carré double oméga 0 au carré، donc نعاودها moins oméga 0 au carré x 0. وهذه هي l'équation de mouvement. j'espère que راهي باينه، plutôt j'espère que مفهومه ماشي على باينه راها باينه، j'espère que مفهومه. نروح كيستيون ابري قالولنا calculer la pulsation propre، حنا غير درو قلنا باللي k sur m هي اوميغا 0 au carré، donc
oméga 0 اللي هي la pulsation propre هي la racine de k sur m. نعاودو تعويض عددي راهم عندنا الارقام نورمالمون تخرج لنا 2 fois 10 puissance 14 radian par seconde. après شي قالولنا la période propre t وحنا نعرفو بلي la période هي 2pi sur oméga. donc la période propre هي 2pi sur la pulsation propre. نعاودو 2pi sur هذه اللي لقيناها هنا تعويض عددي سهل. après شي قالولنا la fréquence propre ثاني قانون لازم نكونو حافظينه. la fréquence propre هي la pulsation propre sur 2pi. عاود اللي لقيناها هنا نعاودوها هنا ونديروها sur 2pi ونلقو لي ريزولطا تاعنا.